يا ليلى يا ليلى وليلى انما ليلى، الاهلي فرم بيراميدز واسوان فرم الزمالك، وهدف عمرو السولية جه عندنا هنا في اسوان واستقر. الله اكبر على الاهلي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا ريت كل اللي بيشوفنا يدعمنا بلايك واشتراك في القناه فضلا وليس امرا، دعما لحبيبك واخوك سوبر اهلاوي. لو حضرتك تكرم علينا باشتراك في القناه، لو حضرتك اول مره تشوفنا او تتابعنا تكرم علينا باشتراك في القناه ولايك على الفيديو بعد اذن حضراتكم. وفوز تكتيكي كبير قوي للنادي الاهلي. الف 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 مبروك ومليون مبروك للنادي الاهلي، وعودة الروح القتالية والمباراة التكتيكية من مارسيل كولر. الله على الكرة، الله على مارسيل كولر واللي عمله النهارده. يا ترى يا رضا يا عبد العال، نفسي اسالك سؤال ولو شفتك دلوقتي يا ريت تجاوبنا عليه. ايه اخبارك انت وتكس جونياس؟ ايه اخبارك انت وتكيس جونياس يا اللي بتقول لي بيراميدز ما عندوش جمهور بس عاوز يفوق؟ ده يفوق، ده بيراميدز عاوز يفوق على النادي الاهلي بس. بيراميدز معمول لمكايدة النادي الاهلي بس، ولكن الحمد لله النادي الاهلي عرف دلوقتي طريق الانتصارات على بيراميدز ازاي، وبالتلاتة. اقسم بالله وانا بقسم بالله، اقسم بالله العلي العظيم، انا كنت متوقع للاهلي انه هيفوز 3-0 قبل المباراة. اقسم بالله العلي العظيم كنت متوقع ان الاهلي هيفوز 3-0، واديني قسما هتحاسب عليه يوم الدين. كنت متوقع ان الاهلي هيفوز 3-0، ولكن في الدقيقه 94 قلت خلاص كده، او الدقيقه 93 قلت خلاص، ولكن شاء القدر ان حسين الشحات يخبط ويعدي بالكوره ويشوط وتخبط في سامي ومحمد سامي، ولا معرفش اسمه سامي ولا مين، واحمد الشناوي جون وهدف، والهدف الثالث. قلت بس توقعك سليم يا عم يا سوبر يا اهلاوي. الله اكبر على الاهلي، الله اكبر على الاهلي. مباراه تكتيكيه ابو ليلى اللي بسطنا وفرحنا. الو ديانج ورمانة ميزان، يعني مش عارف اقول ايه والله من الفرحه، ما عارف اتكلم ولا اقول حاجه. رمانة ميزان النادي الاهلي ابو ليلى، هدفين ولا اروع، هدف صاروخ عابر للقارات. الف الف مبروك لعمرو السولية رجل المباراه، وعن جداره واستحقاق. يستحق لان الاهلي النهارده عمل مباراه تكتيكيه من الطراز الاول. والله يا جدعان محدش يقول الاهلي كان مضغوط الشوط الاول، لا، الاهلي كده مفيش فريق بيلعب ضاغط طول المباراه. ولذلك انتوا الشوط الثاني ما شفتوش بيراميدز ما راحش ولا بهجمه على الشناوي اصلا، ما راحش بهجمه، اخره كان بره منطقه الجزاء وشكرا على كده. لكن الاهلي مباراه هجوميه ومباراه دفاعيه تكتيكيه. بصراحه هي دي المباريات اللي تكسب ولا تلعب، دي مباراة تكسب ولا تلعب. ألف ألف مبروك للنادي الأهلي، ألف مبروك لعودة الروح، ألف مبروك لعودة لاستاد القاهرة، ألف مبروك للجمهور، ألف مبروك لمجلس إدارة النادي الأهلي على الفوز الكبير و3-0 على بيراميدز. مباراة تكتيكية من النوع الأول، مباراة حماسية، في حاسس ان في لعيبه كده عاوزه تلعب، لعيبه عاوزه تاكل الملعب، لعيبه يعني بصراحه كله نفذ تعليمات كولر. ولكن احنا مش هنعيب على حد، مش هنقلل من حد يا جماعه، لازم نقف في ظهر فريقنا، لازم ندعم فريقنا علشان بكره وبعده ان شاء الله باذن الله. اديكم شايفين الفرق الثانيه ما عندهاش لا روح ولا لعب ولا اي حاجه، وجمهورها بيتكلم بالعكس. يعني مباراة النهارده لأسوان اللي هنتكلم عليه في اللي جاي حاجة روعة، حاجة روعة. ولكن ألف مبروك للثلاثة، ألف مبروك للنادي الأهلي الفوز الكبير، ألف مبروك على إدارة المباراة لمارسيل كولر. والقطر واقف فين؟ القطر راح فين؟ قطر الجبنة فين؟ قطر اللانشون فين؟ قطر اللانشون باي باي على القاهرة، يقف على رصيف 2 في محطة أسوان استعدادا لرحلة القاهرة ب2-1 في الجولة 11. نادي أسوان يفرم الزمالك، ومرتضى منصور خسر الجبنة واللانشون بعد ما وقفهم طابور ووزع عليهم الوجبات. يا خسارة التذاكر اللي في القطر، يا خسارة التذاكر اللي في القطر. والله أنا صوتي رايح من فرحة النادي الأهلي وفوز النادي الأهلي النهاردة. وكمان أنا شفت مباراة أسوان لأن أنا كنت قاعد شفت يعني المباراة، مش عايز أقول كنت فين بالظبط، ولكن الحمد لله مباراة أسوان النهاردة كانت
اداء روح رجوله. اللي ما يعرفوش يا جدعان واللي مش متابع لاسوان فعلا بجد، نادي اسوان بيلعب يعني السنه دي الله اكبر عليه. بس في البدايه عاوزين نشكر الكابتن هيثم عرابي ونديله حقه. بصراحه الراجل ده عمل فرقه من ما فيش. هو الكابتن مش الكابتن ايمن الرمادي ان المدير الفني، هو فعلا الكابتن ايمن الرمادي ده تكتيك وتخطيط عالي، ولكن اللي عمل فرقه اسوان هي فرقه من ما فيش لفرقه بصراحه بتلعب وبتنافس. ان انت فاز على سموحه، فاز على بيراميدز، فاز على الزمالك. يعني فريق جامد جدا، وفريق اسوان بيلعب في كل مبارياته كده. لكن الخساره كانت كبيره قوي ان الزمالك يخسر اول مباراه. ادي الزمالك اول، على فكره يا جدعان دي اول مباراه للزمالك يلعبها خارج ارضه، خارج القاهره. دي اول مباراه الزمالك يلعبها خارج القاهره، مفيش غير مباراه المصري، وكده كده المصري بيلعب في استاد برج العرب، وكانت المباراه مباراه الزمالك وليس مباراه المصري، وتعادل 2-2 فيها. واي مباراه بعد كده الزمالك لعبها في القاهره. يعني دي اول مباراه للزمالك يلعبها خارج القاهره، خارج القاهره. وشفتوا الزمالك وشفتوا اسوان ضيع قد ايه. وكان في اساسا برضو النهارده عايز اقول للحكم ان انت حكم عالمي فعلا. حكم النادي الاهلي وبيراميدز النهارده كان حكم عالمي، هو ده التحكيم. ولكن انا اشك واتوقع ان في ضربه جزاء للنادي الاهلي صحيحه 100% اللي خبطت في ايد محمد سامي. دي هدف صحيح 100 او ضربه جزاء صحيحه 100%، ولكن الحكم تغاضى عن احتسابها والفار ما رجعوش فيها. ومبروك لأسوان ومبروك للنادي الأهلي، ويا رب دايما دايما في انتصارات النادي الأهلي. وأحلى حاجة إن النادي الأهلي بدأ السنة بانتصار كبير على فريق زي بيراميدز اللي معمول بس علشان خاطر مكيدة للنادي الأهلي. وفي الختام يا سادة ما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك على الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.